متابعيني الكرام، مرحبا بكم واهلا وسهلا. اليوم جيتكم فيديو شباب، تابعوا ان شاء الله من الاول حتى الاخير وما تبخلونيش ب les j'aime خواتاتي. كما قلت لكم ديروا les boules غير بالحمص تجي كيما الكفتة ما شاء الله. وريت لكم العفسة، قلت لكم شوفوا الله الله. شوفوا شوفوا يا متابعيني تاعي، الله الله. وعلى بركة الله ندخلوا الوصفة والمقادير، واني حطيتها لكم وصفه البنات، حطيت لكم دولمه ليلة شوات شابه بزاف وتدخلوا عليها. ايا وهنا خواتاتي كما راكم تشوفوا، هنا راني مع الصباح والغرس تاعي راني مطاليه فيه وما نقويلهش الماء، غير شوية شوية. وثاني مع الحشيه جوية قريب المغرب ثاني نزكيهم كيما هكا. المهم خواتاتي ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، ما تنسونيش ب les j'aime وال partage هكا باه نزيدكم فيديوهات وثاني باه نحفزكم. غير سقيتو طاح، شوفي بوسني بوسني بوسني. هيا صاي ماهيش هنايا، تنجيبها لك تنجيبها لك، واه نجيبها لبنتي. روحي ديهم لماما، روح. هيا الشيخ طحن السردين، هيا هذا القزبر اللي غسلته وهذو التوابل الاولين تاعي خلاصو صاي. هذو التوابل الاخرين اللي سكوا عليا بقاو لي هاد، ريحتهم شابه شوية. راس الحانوت، القزبر، الكركم، هذا مانيش عارف شنو هذا، راكم نشوف. هذا السلاطه، هذا راني كاتبه السلاطه، راكم ندير منهم. هيا هنا عندي شوية عوز، زوج مغارف ولا حتى ثلاثة، ما نقويش الروز بزاف. عندي الثوم، عندي الثوم راني منقيته وغسلاته، قوت ثوم البنات. درت زوج كبار. ايوا ندير القزبر وندير التوابل تاوعي والسر اللي عطيتها لكم في الطولمه. ملح، قزبر، قزبر، نديرو بابريكا شيرات. هنا هذا اللي درته في درت حبه قسمت نص. هنايا البابريكا كلش خواتاتي صاي. هنا غادي ندير الثوم، راكم نزيد حبه. راكم نزيد حبه، ندير فص ثوم، راكم نزيد. هذا هو المكون السري الشيرات، حطيتها لكم وصفه. ديروا دولمه دولمه سردين ليلة شوية تخرج لكم، يعطي لها واحد البنه شنو نقول لخواتاتي، وديروا فيها عصره. تجي شباب، جربوها وتشوفوا. انا دائما نعطيكم عفسات كيما هكا شابين. الاخت اللي جربت ام اياد، شكرا حبيبتي على. على الوصفة اللي طبقتيها. هيا ما تنساوش، اللي تجرب الوصفة تحط لي في التعليقات. ربي يحفظك ام اياد، شكرا. نحيتهم ها راكم تشوفوا فيهم، ها نحيت المطارق ودرت غير ذاك الطري. هيا والدولمه تجي ما شاء الله. وحنا من عندنا الوليدات وكاع نديرو بالبطاطا، اللي تبغي ما ديرش البطاطا ديرها غير بالحميصه ثاني تجي شابه كيما الكفتة. قلت لكم نتقلق من هذا الصوالح. راني دايرة بسينه حدايا، الله غالب انا هكا دايرة. هيا ونشكلوا الكويرات تاعنا. شوفوا شيرات باه نربحوا الوقت، نروح ندير الكيكوطه تاعي. شوفوا الكره كي تجي نقية وتجي قناتي ولا مش قناتي؟ قناتك. يبارك فيك. لما كنتي بنينه حسن الله يبارك. هادو تلاقيت بهم، هادوك البنات تلاقيت بهم صدفة وهما متابعيني، امالا من la voix تاعي عرفوني، جبدوا لي القناة تاعي من التليفون تاعهم وقالوا لي هذه هي انتيا. ايا البنات خلوني حتى نطلع لكم كامل الفيديو ان شاء الله. تقلي تكبي ليه طيب لك صاي. والبطاطا راح نقطعها كيما هكا، راح نوريكم، راح نقطعها كيما هكا. هذه بطاطا صغيرة كيما هكا. شوفوا خواتاتي، تبغي ديريها مربعات ديريها مربعات كيما تبغي. اللي تكون عريضة قسميها على 4، تكون قليله كيما هذه نديرها هكا تجي شابه. ها شوف البصل والثوم، ندير الطوماطيش، راح ندير الملح وندير كاع التوابل اللي درتهم في السردين نديرهم هنايا. ايوا والعفسه اللي عطيتها لكم باه تجيكم المرقه حمراء الله الله، راكم نوريها لكم. هذا هو السر اللي عطيته لكم، شوية تاع الزيت. هذا مكان كي تقلي وتكملي بالطوماطيش وكلش ديري غير شوية تاع الزيت. جربوها وردوا لي خواتاتي. درت الحميصه تاعي ودروك الماء تاعي راها واجد. مرقه الله الله. شفتوا وين حبست الماء؟ يعني درقت البطاطا. نروحو نكملو les boules تاعنا. الغرس مليح خواتاتي، اللي عندها شحوش ولا عندها كيما انا هكا في الطاقة، وراح ندير في البالكون ان شاء الله باذن الله. هيا يجيب لكم طاقة ايجابية وتحسوا باللي عندكم حاجة راح مهتمين بها، surtout زعما الغرس كيما هكا حاجة مليحة. ها درت هاي وين هاني درت الدولمه ما شاء الله، دولمه وعليها كلام مع ليلى شهيوات غير الحسن. هيا ها راكم حنغطيها خواتاتي، هيا ونخلوها طيب ومن بعد نرجعوا ليها بصحتكم. شوفوا الشيرات هادو اللي راح نسقمهم، ها هما هنايا تاع جارتي، قالت لي راهم ليك دبري راسك، قالت لي خد بيهم كيما تاعك. bon راني راح كاع كلش نعاوده، هادو كلش راح نعاوده، هادو ايوا نعاود التراب غير تاعه بصح نعاوده، غادي كاع كلش نحيه، كلش يبس. هيا خواتاتي ومن بعد غادي تشوفوهم معايا باذن الله. شوفوا الدولمه راهي طيب، درك نزيد لها غير شوية قزبر وجبة تاع الحار. صاي خواتاتي. راح نعطي لهم السلطة، هادو نموت عليهم، نبغيهم في الوصفات تاوعي. راني في 6 سنين تدخلوا تسمعوا كاع العصافير عندي. درك نعطي لهم الماء. شوفوا كيبغوا السلطة ويبغوا البيض يبغوا. تشمسوا راهم غير لداخل مساكين. انا نبغي الغرس كما راكم تشوفوا، نبغي غير ما عنديش زعما الوسع ما عنديش، والزوج ثاني نبغيهم نموت عليهم. قبل ما نفتح كاع القناة تاعي ب6 سنين يعني كانوا عندي، عاد غير راحوا لي نصهم، كان اللي طلقوهم لي الدراري، كما كانوا يجوا عندي طلقوهم لي، كان الباب تاعهم مرخوف. ايا وصدتهم في الوصفات تاعي تاع الطبخ، كي surtout كي نطيب وكاع ومنسين. هذه هي، وانا هذه هي طبيعتي. خواتاتي تابعوا الفيديو مازال عندنا، وان شاء الله ما تبخلونيش كما قلت لكم ب les j'aime وال partage. غير بالحمص تجي كيما الكفتة ما شاء الله. وريت لكم العفسة، قلت لكم شوفوا الله الله. شوفوا شوفوا يا متابعيني الدولمه تاعي الله الله. هيا شوفوا المشاهدين، هاني درت لكم طبق هايل تاع دولمه. شوفوا ما شاء الله البنات، شوفوا شوفوا يا المتابعين، شوفوا ان شاء الله يعجبكم. قلت لكم وصفه عسل البنات، وصفه عسل. بصحتكم، شاهدكم في الجنة ان شاء الله. ما تنساوناش بال partage، وراني جايتكم بالجديد خواتاتي، وصفه جديدة.